السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير كتير. النهارده بقى ان شاء الله جيت لكم فيديو جديد. طبعا بصوا خلاص يعني الحمد لله هانت. المهم الفيديو ده من الفيديوهات اللي انا بحبها قوي قوي قوي، واللي انتوا بتحبوها وكل الناس بتحبها. فالفيديو النهارده بتاعنا عايزاكم بقى تباركولي كتير كتير وتزغرطولي كده وتهللولي وبصوا فرحوني يعني. النهارده انا اشتريت حاجه كان نفسي فيها قوي، وحاجه بحبها، وحاجه ان شاء الله مش هستغنى عنها يعني. فانا جايه النهارده بقى عشان اقول لكم انا اشتريت ايه وافرحكم معايا، ويلا بينا نشوف انا اشتريت ايه. بس الاول ما تنسوش بقى تعملوا لايك، ولسه اول مره بيشوفنا وما اشتركش ينزل يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصلكوا اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. وعايزه اقول لكم انكم وحشتوني كتير. جاهزين؟ يلا نشوف. يعني باين صح؟ لا كده مش باين. يلا بقى نشوف انا جبت ايه. يلا بينا. تا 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 اهو. استنى اقرب لكم الصوره شويه. اهو يا جماعه اهو. جبت مايكروويف. جبت مايكروويف. لسه جايباه امبارح. فحبيت بقى افرحكم معايا واقول لكم بقى على المفاجاه الجميله دي. هي كانت مفاجاه بالنسبه لي انا كمان يعني. فايه رايكم بقى يا جماعه؟ حلو صح؟ تعالوا بقى كده ايه اقول لكم انا جبته ايه ونوعه ايه وهوريه لكم برده ايه من قرب يعني. تعالوا نشوف الاول وبعد كده هقول لكم بقى ايه سعره والمنين والحاجات دي كلها. يلا يا جماعه ده شكل الميكروويف اللي انا جبته. تمام. اول حاجه الماركه بتاعته سمارت. تمام. استنى بقى عشان عماله احفظ الكلمه دي من امبارح عشان عارفه اني مش هعرف اقولها. اسمه سمارت انفرتر اللي هو الموفر للطاقه وموفر للكهرباء. تمام اهو. ده الميكرويف اللي انا جبته. الزراير بتاعته يعني تاتش وكله تاتش يعني. والسعه بتاعته 25 لتر. استنوا كده افتحه لكم من جوه. اهو ده كده شكله من جوه. طبعا ده الميكرويف ده بشوايه. تمام. طالما معاه الحديده دي كده يبقى هو بشوايه. اهو الحديده دي علشان خاطر او الستاند ده علشان خاطر الشوايه، او ممكن انت تحطي حاجتين يعني تسخني حاجتين مع بعض. تمام. وده شكله من جوه اهو. الشوايه اهي. وده كده شكل الزراير بتاعته من بره. بس حمزة طبعا ما شاء الله شال اللي هو البلاستيك اللي عليه شفاف، بس هما كاتبين يعني عشان خاطر الامان اللي احنا نشيل كل البلاستيك اللي عليه ده كله. تمام اهو. ده شكله اهو. دي البرامج اللي فيه. طبعا انا لسه ما شغلتوش ولا اي حاجه. ليه؟ لان مش هو ده المكان بتاعه. مش ده المكان اللي انا هحط فيه الميكرويف. بصوا اهو. اهو ده كده شكله اهو. طبعا جبت منه اللون السيلفر. ايه تاني. طبعا مش ده المكان اللي انا هحطه فيه. هوريكم برضو انا هحطه فين. طبعا هنا اولا مفيش فيشه جنبه. الفيشه بعيد عنه خالص عند البوتاجاز. ثانيا واكل لي بصوا الرخامه خالص مفيش. هي بس الحته دي اللي محطوطه. وواكل الرخامه والحاجات اللي كانت مكان يعني مكانها وراه. طبعا انا شلتها عشان احطه بس كده مؤقتا. وتالت حاجه بقى وده الاهم ان حمزه قريب منه جدا جدا يعني. بصوا شايفين اهو لسه يا دوبك جايبينه وراح مقشر اللزق اللي عليه. فطبعا مش هينفع نسيبه خالص في المكان ده استحالة. لان كمان من التحذيرات والحاجات اللي هم كاتبينها جوه في الكتالوج بتاعه. الكتالوج فين الكتالوج اهو. اهو الكتالوج بتاعه اهو. من الحاجات اللي كانوا كاتبينها انه لازم يبقى بعيد عن الاطفال لان السطح بتاعه بيسخن وكده. وهو كمان حمزة ما شاء الله شغال على التاتش يعني. فطبعا لا مش هينفع هنا خالص. فهنشوف برضو هنحطه فين. وهنحطه كده وهنحطه بطريقة حلوة قوي يعني في مكان حلو. هوريكم. هو ده كده اهو الحجم بتاعه. بصوا ده كده البرامج بتاعته اهي. بصوا. دي الشاشة اللي بتظهر عليها بقى الأرقام أو الوقت أو أي حاجة يعني احنا هنختارها من البرامج دي.
ده بصوا ادي الوقت، وادي طبعا في حاجات لسه انا معرفهاش، في حاجات لسه انا معرفهاش، انا مش عارفه في حاجه اصلا، مش حاجات لسه. وده اللي هو الديفروست ده اللي هو بتاع اذابه المجمدات، يعني عندك حاجه مجمده عايزه تخليها تسيح يعني. والجريل اللي هو الشوايه اهي، ومش عارفه ايه دينر بلات وباور. بصوا يعني اللي عارف بقى يعني يقول لي في الكومنتات يعني يساعدني يعني، لان كمان الكتالوج انا يعني مش عارفه فيه. وفروزن بيتزا وبوتيتو وبوب كورن الفشار يعني والفروزن فيجيتابلز اللي هي الخضروات المجمدة، ومش عارفة ايه بيفيرج دي ومش عارفة، والميت اللحمة. وطبعا دي الارقام اللي احنا بنختار منها الوقت. وعايزة اقول لكم ان هو برضو من المميزات اللي فيه ان هو بيفك الحاجة بالوزن. يعني انت مثلا عايزة تفكي مثلا فرخة 2 كيلو، تمام، بتدخلي وزن الفرخة 2 كيلو. ده اللي احنا عرفناه من الكتالوج، واللي احنا عرفناه من الولد اللي هناك يعني اللي هو كان بيشرح لنا عليه. ان انت هتدخلي وزن الفرخة 2 كيلو، هيديكي الوقت المناسب ان انت تدوبي او تسيحي التلج بتاع الفرخة، او تفكي التلج بتاع الفرخة، او ايا كان الحاجه اللي انت حطاها. بتدخلي الوزن بتاعها وهو بيديكي الوقت المناسب. يديكي بقى دقيقتين تلاتة اربعة على حسب ايه ما انت مدخله الوزن بتاع الحاجه. اهو واضح كده لونه طبعا السيرفر. الايد بتاعته لا مش بزرار، طبعا شفنا هناك ميكروفات بتدوسي هنا كده الزرار بزرار يعني الايد تفتح، انما ده لا، هو زي كبس كده او بيتشد او كده. واهو ده كده خلاص، ده الشكل بتاعه من جوه. وهو قال لنا ان المادة اللي فيه دي او المادة المصنوعة منها الماركة دي بتنافس ماركة سامسونج. يعني الخامة بتاعته دي مش هتلاقيها غير في النوع ده اللي هو السمارت وسامسونج. الباقي لا، الخامة اللي جوه مش نفس الخامة بتاعت دي يعني. تمام. بس ده كده هو شكله وحجمه حلو قوي وكيوت والله وجميل ومناسب لينا ولعدد افراد اسرتنا. وان يعني ان انا كنت اجيب حاجة اكبر من كده صراحة، الاسعار لا فظيعة جدا يعني. تعالوا بقى اقول لكم انا جبته منين وبكام وظروفه واخباره وكده. استنوا بقى، هسند بقى بجد لاني مش قادره اخد نفسي يعني. بصوا بقى، جبناه طبعا من كارفور. وطبعا هتقولي لي طب ما جبتيش شارب توشيبا ال جي الحاجات دي سامسونج الحاجات دي كلها. بصوا هقول لكم اولا ال جي طبعا معروف في اسعاره نار رهيبه، يعني اسعاره كده بص بعيد خالص. دي اول حاجه. وطبعا ال جي طبعا جميل طبعا جدا جدا. طيب تاني حاجه، كان في هناك تورنيدو، وكان في شارب، وكان في سمارت. يعني كان قدامنا الثلاثه دول واحنا كنا بنفاضل بين الثلاثه دول. تورنيدو كان موجود، كان في حاجتين يعني كان ببكر مش تاتش. وعادي برضو مش مشكله يعني، حتى برضو لو كنت جبته ما كانش فيه مشكله. ما كانش شوايه، ومحمد كان عايز شوايه مش عارفه ليه. فالمهم تمام، هما دول حاجتين اللي كانوا فيه. ما كانش شوايه وما كانش انفرتر يعني مش موفر الطاقه. وما كانش فيه برامج كتير يعني، هما الزرارين مفيش مشكله عادي، انا كان ممكن اجيبه برضو، بس ما كانش فيه برامج كتير. ده فيه برامج كتير جدا جدا كمان. دي حاجه. تاني حاجه ده بالنسبه للتورنيدو. شارب كان هقول لكم كان ايه. لا كان تاتش، وكان 25 لتر برضو. وكان ما جبناهوش ليه؟ مش عارفه، انا مش فاكره كان فيه شوايه ولا ما فيهوش، او مش فاكره كان ايه السبب، مش فاكره الصراحه كان ايه برضو. او ممكن كان سعره اغلى او كده، مش فاكره. والله بصوا مع انه هو امبارح يعني، بس انا فعلا مش فاكره. المهم سمارت ده اغلى من تورنيدو ومش عارفه توشيبا او كده. كان اغلى منهم حوالي 200 جنيه 300 جنيه حاجه زي كده. ده كان اغلى منهم حوالي زي كده. ده بقى كان عامل كام؟ كان عامل، هم كانوا عاملين عليه عرض كمان. كان عامل 4700، 5 إلا 200 حاجة زي كده يعني. كان عامل حاجة زي كده.
5 إلا 200 ممكن. فده كان السعر بتاعه يعني. طيب ما جبتش برضو ليه؟ عشان برضو كان حبايبي برضو كانوا قايلين لي هاتي 40 لتر، هاتي مش عارفه ايه. عايزه اقول لكم يا جماعه، الاسعار 40 لتر ده سعره رهيب يعني. كان في هناك ب8 وب9 وب10، واسعار غريبه يعني، اسعار غريبه فعلا. فطبعا لا كتير قوي يعني. يعني انا جبت برضو على قد الفلوس اللي معايا. تخيلوا اللي هي ال5000 يعني، اللي هو حاليا اللي احنا بنقول ايه، ال5000 على قد الفلوس اللي معانا. تخيلوا. ففعلا انا لا، فجبت بقى ال25. كان في 20، بس ما كانش النوع ده. كان في 20 توشيبا، تورنيدو او توشيبا. كانوا عاملين عليه عرض برضو هناك، كان ب 2000 وحاجه، 2000 حاجه 2200 وحاجه، حاجه زي كده. كان 20 لتر. بس طبعا لا، كان صغير قوي كمان عن ده. فجبنا ال 25. وعايزه اقول لكم حاجه كمان، ان كان تورنيدو ال 25 بتاعه كان كبير، كان اكبر من ده. تورنيدو ال 25 بتاعه كان اكبر من ده فعلا. الطبق بتاعه، الشبكه بتاعته طبعا برضو كانت كبيره، و25 لتر برضو يعني زيه زي ده. بس طبعا ده امكانياته كانت اعلى شويه من تورنيدو اللي هو كان موجود هناك، اللي احنا شفناه. اللي معرفش فيه تورنيدو انواع تاني او اشكال تاني ولا لا، بس انا بتكلم عن اللي احنا شفناه هناك. ده كان اعلى منه صراحه يعني. فمع انه الحجم بتاعه اصغر من تورنيدو اللي احنا شفناه، اصغر منه يعني حاجه بسيطه يعني. ممكن الطبق ده يبقى قد كده، اللي هو بتاعي اللي انا جايباه. التاني ممكن كان الطبق بتاعه كبير يعني. بس انا جربت عليه اطباق وجربت عليه حاجات، فحلو صراحه يعني. ف بس كده، ده كان الحاجه الحلوه اللي انا جبتها. ادعوا لي بقى اكمل كده يا رب. كل اللي انا نفسي فيه كده اجيبه ان شاء الله باذن الله، انا وانتوا كده. كل واحد نفسه في اي حاجه يجيبها. ربنا يا رب يرزقنا جميعا كده، ونحقق كل اللي احنا نفسنا فيه. تعالوا بقى نكمل الفيديو ونشوف هنحطه فين. هطلع ايه برضو من النيش عشان خاطر حاجات بقى هستخدمها، لان مش اي حاجه طبعا بتخش الميكروويف. هندعبس كده ونشوف الدنيا ايه اللي عندي والحاجات اللي انا بستخدمهاش وكده. يلا بقى بينا نكمل الفيديو. محطيش لايك، حطي لايك، ويلا كملي معايا الفيديو. تعالوا بقى نطلع كده ايه من النيش. بصوا الاول السجاد اهو، بعد بقى ما اتغسل واتنشر ولميناه، حطيته كده بقى لحد ما ربنا يسهل. وايه، استنى، لحد ما ربنا يسهل وافرشه يعني. المهم افتح ايه لا، احنا عايزين بصوا اهو. انا هطلع طبعا الباريكس ده حراري تمام. فهو ده يعني اللي انا عارفاه او لحد دلوقتي اللي انا عارفه متاكده ان هو ينفع للميكرويف. فهطلع ده وبعد كده نشوف بقى ايه اللي ينفع وايه اللي ما ينفعش. ان هو ده اللي انا عارفاه مؤقتا ان هو ينفع للميكرويف تمام. فكنت عايزه اطلع ايه، اطلع البوله دي مثلا كده. دي لا، دي كبيره دي يعني. اطلع بقى الاطباق. هي دي الاطباق. كفايه دول، كفايه. لا، وبيقولوا كمان ايه، ان احنا ينفع نسخن الشاي فيه يعني. بس مش توصل لدرجه ان احنا نسخن الشاي صح. خلاص مش طلع كوبايه. بس ايه، مفيش بقى اطباق اكبر. او دي ممكن تبقى اكبر شويه. طبعا هيتغسلوا طبعا اهو. ايه تاني. لا بس لا صدقوا، ده في اكبر تحت، في طبق اكبر. طب استنوا بقى نطلع الطبق الكبير اللي تحت ده، ولا مش عارفه طبقين. استنوا ما نشوف. بصوا انا طلعت بقى ايه اللي هو المقاسات دي يعني. طلعت البوله دي، وطلعت المقاس ده كده 2 كده مفلطحين، وفي برضو زيهم تاني متهيألي 2 بس يعني.
هيبقوا كتير قوي يعني. وده طلعته كده، ده طبق كبير اهو. ممكن نسخن عليه العيش ولا حاجه. يعني انا عايزه ايه لما اسخن العيش اسخنه على الطبق ده مثلا. مش كل شويه اخد الطبق بقى اللي هو بتاع الميكرويف اصلا ذات نفسه واغسله وكده. فقلت ايه برضو هينفع. وطلعت دول بقى ايه، دي اطباق الاكل العاديه اهي، اطباق الاكل العاديه دي. فقلت برضو نطلعها ونحطها برضو في المطبقين. يعني حلوين قوي دول كفايه. لحد ما اشوف بقى كومنتاتكم الحلوه هتكتبوا لي ايه تاني ينفع يخش الميكروويف وايه تاني ما ينفعش يخش يعني وكده. يلا بقى بينا نغسلهم. بصوا بقى يا جماعه، هنحطه بقى هنا. بصوا شايفين اهو جنب المطبقيه اهو. هيبقى بصوا هنا كده المكان بتاعه. ده الحديد بتاع الفرن الاولاني اللي كان عندي اهو. كنت حاطاه في الشقه الاولانيه لو تفتكروا في المطبخ، بس كنت حاطه عليه بقى الفرن. كان عندي فرن كهرباء. بس حطينا بقى الحديد هنا وهنحط عليه الميكروويف. وادي الفيشه بتاعته تحت اهو، وادي البوتاجاز اهو. فهنشوف بقى شكله في الاخر هيبقى عامل ازاي، وهيضايقنا ولا مش هيضايقنا في الوقفه. بصوا شايفين المستر محمد عمل ايه، بهدل لي الدنيا خالص. ماشي يا استاذ محمد، بعد اذنك ممكن ما تخلص تنضف الحاجات دي اهو. طيب خلاص خلاص يا جماعه، انا هقفل. فاكر الدنيا بقت عامله ازاي. وهنا الاستاذ محمد بيفك لنا اللزق. شكرا يا استاذ محمد، شكرا. هحاسبك على كل ده، هحاسبك. كله بحسابه. طبعا هم كاتبين ان اللزق ده لازم يتشال يعني. فاهو. وكمان حمزه ما شاء الله كان مساعدنا ان احنا نشيله اكتر. الله ينور عليك يا استاذ محمد، الله ينور عليك. طبعا هو مش طايقنا، عمال يقول لي شيلي معايا اللزق، وانا اقول له لا انا هصور انا. الله ينور عليك يا استاذ محمد، الله ينور. انا عايز اكل. عايز ايه؟ اكل. ايه الصنايعي اللي جايبينه جعان ده؟ حاضر حاضر، ابقى اديك واحده فايشايه من هنا. عايز كوبايه شاي. العيال بياكلوا ببعض. يا بابا خلاص يا استاذ محمد، اديك ان شاء الله فايشتين على بقسماطتين على كوبايه الشاي. ايوه ايوه، الله ينور الله ينور الله ينور. بصوا كده بقى بعد ما حطيناه اهو. بصوا شايفين بقى شكله اهو. يعني هو محمد بيقول لي عالي شويه، بس يعني عشان خاطر احنا اللي فرق معانا، عشان خاطر اللي هو فيشه الكهرباء دي. وغير كده كده يعني، غير كده وكده كمان السيراميكا بتاعت المطبخ اصلا بالطول عاليه. ف اهو بص شايفين، بس انا بقول له يعني حلو كويس. وادي المساحه اللي بينه وبين المطبقيه، وادي الارتفاع اللي بينه اهو وبين الحوض، وادي بينه وبين البوتاجاز برضو. بصوا اهو بعيد برضو اهو. ايه رايك يا استاذ محمد؟ ايه رايك؟ زي الفل. مش انا اللي عامله؟ زي الفل. مش انت اللي عامله؟ ايوه انت اللي مصنعه اهو. يا جماعه شايفين بقى، بس كده. ودي كانت المفاجاه بتاعت النهارده الجميله. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده. متنسوش بقى تحطوا لايك. مع السلامه. بابا